انت ما تقوليش خرج هذا الصاك خصني نمشي نشريه، وداك الصاك كيدير مثلا 30 مليون. 30 مليون نمشي نشوف واحد مسكين ما عندوش دار ونشريها له. 30 مليون نشريها صاك، اش غندير به؟ اش غندير فيه؟ نخبي فيه روحي باش ما تزهقش؟ ça va pas. ها ويلي على 30 مليون صاك، لا. ماشي كاين، كاين. 30 مليون صاك. كاين 30 مليون صاك. اللهم بارك وزيد في ذلك. لا انا ما عارفاش هادشي، انا عايشه يمكن في شي عالم اخر. ما عارفاش هادشي، ما عارفاش هادشي. وكاينين زعما فنانات ومشاهير اللي كيتضادوا، انا هازه صاك داير 10 مليون. انت كدوي لي على شي حاجة اللي انا ما عارفاهاش، انا راه ما انت ما مدخلاش راسك في هذاك الشيء. ما عارفاش. دابا كدوي لي على شي حاجة اللي انا بالنسبة لي ما كايناش. ولكن واش كيبان لك زعما ان الانسان خصو يتضاد على انا نلبس احسن منك وندير احسن منك، ولا انه خصو داك الطاقة اللي كيضيعها في هذا الشيء يضيعها في شي حاجة اخرى اللي غتفيدو، اللي غتطور منه كشخص؟